اكبر. البصل العماني. درديقة. ما هو احساسك كنت راح تطيب اول طبق في حياتك مع ذلك كراب انت ما شفتش احساسي تاك راني راقد نص ساعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو جديد في قناة على يوتيوب معمر ملاح. أنا وخويا عبد العظيم مرة جديدة جينا لكم بعفسة جديدة في القناة. اليوم ديسيدينا نطيبوا لكم، نعم رانا في رمضان، اليوم الدوزيام جور تاع رمضان. هيا ديسيدينا نطيبوا لكم ماكلة اللي أنا صحابي كل واحد نقول له عليها يقول لي ما نعرفهاش. بون هي على بالي دوك نقول لكم اسمها تحسبوها عفسة واحدة أخرى، بصح هي ماهيش عفسة واحدة أخرى. المهم الماكله اللي راح بون اليوم راح نطيبوا طاجين زيتون الحاجه الاولى، والحاجه اللي ما تعرفوهاش هي الشوربه البيضاء. وهذه الشوربه البيضاء ماشي الفرميسيل بالحليب ولا عفسه كيما هكا. الشوربه البيضاء هذه قلال اللي يديروها، يعني انا صحابي كيما قلت لكم ما يعرفوش يديروها كاع. وكيما راكم تشوفوا هنايا المقادير اين انستي كيما كتشوفي هنايا. رانا رايحين نطيبوا انا وعبد العظيم. بون يما وجدت لنا كلش، يعني راه كلش وجد هنا، يعني دوك نطيب ديريكت برك. ادعوا لها بالخير وادعوا لها ربي يشافيها ثاني مريضه شويه كون فهمت. وهيا نبداو نبداو. بون راني كاتب هنايا في التليفون كاع لي زيتاب، يعني دوك ديتهم من عند الام الكريمه. دوك نبدا الريكل يا خالتي. طيبوا البصل. الا بكيت يعني يعرفوا باللي راني نبكي على البصل، ماشي على حاجه وحده اخرى. وي ما نعرفش نقي بصل اللي يكون فيها المكمه. طاين تقدر تنقي البصل. ولا انا كنت بكري، انا كنت دوشه الدبصل. شكوت دوشه الدبصل. واو. البنات اللي راكم تشوفوا فيا غير ما كلها تضحكوا وتقولوا ما تعرفش نقي بصل. عذبتها مسكينه ديك الحبه. خليها نورمال. اي نعم، قولنا اش كدير دوكا. راني نقي في البصل الحمد لله على نعمة الله. البكاء. او انا انسان ارتيست. ليك كيما كتشوفي سيداتي هكا يبلاصو. الله اكبر. باشي تبلاصه شفت. هيا من بعد يعبزوا لهنايا. حيناهم اصاحبي حيناهم. صافا ما ماخش. كما كسلو موشن. يا ضرب خوك ارتيسا. ارتيست. شي ارتيست هكاك. يبداو عينيا يبكوا. ديروا زوج مغارف زيت. مناش تعطيه معنا. يا مغرفة الأولى سيداتي، مغرفة الدوزيام سيداتي، الدوزيام. سا جامي طيب. مر الزيت نديرو شوية زبدة هكا قالت لي ما. هبطية. هيا نديرو الزبدة هكا كيما كتشوفي سيداتي. بعد كينا نديرو البصل. هذا البصل شغل حبة موين صغيرة هكا شوية. هيا ونديروها لداخل كيما كتشوفي سيداتي. راني غاسل يديا. ليش بتكذب؟ الله اكبر. البصل العماني. سي سا لو بروبليم. صافي فرا. لا هو ثقة من نفسه. بعد كي نارو البصل نزيدو هذا الدجاج، يعني شويه مرصوات صغار ماشي كبار بزاف. باوي. هيا نديروهم. ديري ما درتهم بالمغرفه. ديروهم كيما راكم تشوفوا سيداتي. و ميم طون سيداتي الماء يغلي باش نديرو به المرقه، فاهمين؟ نديرو شويه بصل. ان بو دو بصل. ملح. ملح. ابدي لا نتلفها. ملح. شحال نديرو؟ مغرفه ملح. دير نص. ولا جات مسوسه يزيدو في الماكله. هاكا يديروا الملح، ما يحطوش ديريكت. لا الله يبارك. نديرو شويه فلفل. هذه شويه فلفل. هذه بزاف فلفل والله. الله يجعل الخير. فتيته قرفه. فتيته قرفه. اصبر شوفوا ذيك فتيته. لازم نغبلع. هذه فتيته لا نورمالمون صاي. زياده خير من نقصان.
ونزيدوا لها نص عود قرفه. شورتي تاع قرفه غبره وشويه نص عود. وتبداي تقلي سيداتي كما كتشوفي هكذا. ديري هكذا سيداتي. تبداي تخلطي وخدمي بشوفي خدمي وشوفي. دوكا خليناها تتقلى الماء راه يغلي الغاز. دوك نستناو تتقلى شويه ونديرو داك الماء باش دير المرقه. هيا دوكا نقول البطاطا اللي نقوها البطاطا حبه باش نديروها لداخل في الشوربه البيضاء باش تلبي ولا مش عارف شي قالت لي والله غير نسيت. وهادو جوج حبات انا باغي نديرو بوراك يونداشي ونزيدو شويه بطاطا مسكرفجه يعني نقوها ونديروها لداخل باش تدبر مش عارف شي يصرى لها. اي فوالا لقيت البطاطا كما كنتو تشوفوا. البطاطا العظيم يقوم بالواجب ديرها لداخل. العظيم يقوم بوضع البطاطس في القدرة. نعم. الفكاهة الغاملة في رمضان. واو يعرف يحط البطاطا. جيبوهم ليه ديروها كيما هكا جيبوها لهنا لحقوها هنا واطلق ما شاء الله. الله يبارك. شوفوا انسان مغوفل الله يبارك. شوفوا يا جماعة الخير انا انسان خطيه الطيب. نطيب غير لي بات المقارون والسباغيتي يعني الله غالب. حبيت نقول لكم باللي كنظرة أولى يتبان فيها ريحة طيب يعني راه كاينة ريحة طيب يعني كبديت نجوع شوية الحمد لله لحد الساعة الحمد لله. ما نقدروش ما نبانطوغو يعني الله يجعل ما يحاوزوناش ما الدار والفطور وصاي. مور ما درنا البطاطا نديرو الحمص حميصة مش عارف كيف يقولوا لها. المهم الحمص دير عبد العظيم دير قم بالواجب. فوالا كيما شفتوا نديرو الحمص شاقست جومبو. فوالا عبد العظيم دار جومبو مع الحميصات داخل. طيبي الشوربه. مور ما درنا الحمص نديرو الماء. خلاص دوكا نديرو الماء. عبد العظيم ما عرفش يرفد الكسرونه. قصر عليك. فرغ كيما كي تشوفي سيدتي هاكا يتفرغ الماء. فرغيه كله. هيا حطوا الماء زيد. فوالا. ثم سيدتي نضيف الجومبو. هاوينا عبد العظيم تفضل ضيف لنا الجومبو كما راكم تشوفوا. عبد العظيم يضيف لنا الجومبو. نعم شكرا. يحلوا هكا الجومبو. كنت تسلم ديك الحاجه تاعك مكاش دير لهم الجومبو بالعفسه تاع السحريه. كاش خلاص الفتات اللي كان في يدو كاع خلاص. المهم جماعه الخير حنا دوكا نطيبوا بالتبهريل وكاعتينا بصح اللي تعجبوا الشوربه البيضاء مع التالي وكاع ويحب يديرها من بعد ندير لكم لا ريسيت في لافين تاع الفيديو يعني مع التالي كاع نكتبها لكم بلي سيطاب وكاع. واللي يديرها يصور لنا ويطاقي معمر. واللي يديرها شي يدير عبد العظيم عاود تشوف يصور لنا يحطها في ستوري تاعو ويطاقي معمر. يصورها ويحطها في ستوري تاعو ويطاقيني في الانستغرام. اللي موش متبعني في الانستغرام دوك ندير لكم هنايا في كاش بلاصه لتحت تصيبوا الانستغرام تاعي ندير لكم شويه يوميات شويه الستوري شويه صوالح نقول لكم بلي حطيت فيديو في اليوتيوب وهذه هي. دوكا مور ما درنا الجومبو خلاص نغطوها. عبد العظيم راح يغطيها. غطيها سيدتي كما كتشوفي. كما كتشوفي سيدي. ايوا ونخلوها طيب. دوك شويه نقول لكم النتيجه تاعها كي طيب. دوكا نروحوا لطاجين الزيتون. دوكا واش راح نديرو؟ لقد عدنا الان وسوف نقوم ببعض القوالب الجميله. مش قوالب المهم الخاوه دوكا رايحين نديرو طاجين الزيتون. نحطوا اللحم الزرنديه والزيتون نحطوهم في يسموها كدرة في الكوكوطة ولا هذيك العفسه هذه الحية. نديرو ان بو دو بوكو دو بصل كما راكم تشوفوا. نعم سيداتي هذه هي دير بصل مغيفة ولا بيرفع. شوفوا انسان ما يعرفش يدير البصل. بون درنا 3 مغارف زيت لداخل لا نقولوا دكتور ساقول. نجيبوا الدجاج كما هكا نبداو نحطو بسم الله ما دايرش باش صار الله اكبر. ومور ما نكملوا هكا درنا الدجاج دوكا نزيدوا الفارينه على الفارينه باش المرقه ما تجيش مايها بزاف تجيك شغل شويه خاطره فاهمين. درتو عبد العظيم وحده فارينه بغير كيما هكا. نعم سيدتي ما ديرها هكا ايوا درتها ما ديريهاش ديريكت سيدتي ولا سيدي. بون ماما ندير سيدي انا سيدي ولا سيدتي. فوالا دير من الجهه اللي من الغاد دير. وبعد كينا نزيدو شويه فلفل وشويه قرفه وريتهم عبد العظيم من الاسلحه المدمره.
هو راهي قرفة ولا فلفل؟ هذا فلفل وهذه قرفه يا حبوسه. كيف مازال ما وصلوش لها. اي خلاص بزاف غير شويه غير شويه. ايوا درديقه ودرديقه. بون درنا شويه ما باش تتخلى شويه باش ما تلصقش البصل ما يلصقش. هذه ما يخلط بكل. نعم سيدي. نعم. ايوا هكا كي كملنا طلعت بزاف عبد العظيم حلات لك. نديروا لها الزيتون والزروديه. جيب اللي بوريك وما دارهاش. ما شاء الله ما شاء الله. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. شوف خلط دوك نديرو خلط. لازم يكون عندك البرا. والله يعني انت هادو الله يبارك ما شاء الله عبد العظيم. داك الدجاجه يعني عباك كيف درت لها. عذبتو. نديروا الماء دوكا. بون هنا ما درناش الملح باسكو هنايا في الدار اولا ما ناكلش الملح بزاف، وثانيا الزيتون هذا الاخضر اللي بالعظم هذا يجي مالح اصلا يعني مالح بزاف تما يفي بالغرض. ديجا شللناه قبل ما نديروه باسكو مالح فوق اللازم كون فاهمين. ايا دونك ما هذا ما عليها ما تخرجش الملح ما هضرتش على الملح كاع. فوالا عبد العظيم كما كان يديرها في التركه ويديرها لهنا وراحت تلميتي. ها عاود جات. هو زوج تيجي واحد. بغيت نقول لكم اللي العباد دوكا كاين اللي يقول لك تديت بلي فواياج ودير نورمالمون لي فلوغ تاع فواياج وكاعيتينا. بغيت نقول لكم بلي لاشين تاعي ما يسموهاش معمر فلوغ يسموها معمر ملاح. يعني ندير فيها بزاف صوالح لي تشالنج، ندير فيها لي فلوغ، ندير فيها الفواياج، ندير فيها اليومياتي، ندير فيها اللي نحب. مي دوكا انا ماذا بيا ندير صوالح تاع الفواياج باسكو انا نبغي فواياج بصح مادام رانا في الكورانتين في الحجر الصحي وما عندناش وين نخرجوا. هيا قلت راهي تجوني هكا لي زيدين ونشر لكم شويه هكا صوالح تاع النهار وصاي. هذا ما كان يعني لا ديرونجيتو من المحتوى تاعي قولوا لي في لي كومونتير معليش ما عجبكمش المحتوى تاع اليوم ما عجبكمش الطياب تاع اليوم ما بالي. الشوربه البيضاء دوكا خلوها حتى نشوفوا حتى بلي طاب الدجاج وطاب الحمص باش نزيدوا واحد نص كاس تاع روز نديروه فيها ونخلوها طيب وما ديكينا نشوفوا النتيجه النهائيه دوك شويه. وطاجين الزيتون نورمالمون كتعرفوا كلا نشرح. بون دوكا مور ما طاب الدجاج طاب الحمص كيف نسكرفتو هذه البطاطا. نديروا هذه البطاطا في الداخل باش تلبي. مانيش عارف كيف تلبي المهم تلبي وصاي. ما قالت لي قلت تلبيني قلت تلبي. بون زدنا الماء هنايا منا زدنا شويه ماء باش كي نديروا الروز يعني نديروا الروز يشربوا ينتفخ كما يقولوا. بون هنايا رانا دايرين كاس كومبلي باسكو حنايا نبغوا الشوربه شغل ثقيله واللي يبغي شوربه خفيفه يدير شغل نص كاس ولا ربع ولا كيما يبغي عليك على حسب هو شي يبغي. وهذا ما كان دوك نستنى الماء يغلي نزيدوا هذه البطاطا اللي سكرفشتها ونزيدوا الروز ونخلوها طيب شويه تغلي يغلي الماء ويطيب الروز. وهذا ما كان يعني نفطروا بها ان شاء الله تكون بنينه تتكل كيما يقولوا. بون الخاوه دوكا بقات ساعه على المغرب يعني ما بقات ساعه ونفطروا. ها هوينا الشوربه طابت طاجين زيتون طابوا في الزوج مانيش عارف كيف راه يخرجوا الله يجعل الخير. نسقوا لكم نوريكم نسقي لكم هكا بالك نوريكم كيفاش داير. كيما كتشوفي سيداتي هكا يسقوا الشوربه ولا سيدي مش عارف كيف يديروا لها هذه. المهم نشبح انا خاطيني نشبح هي المهم. ونزيدو نسقوا طاجين الزيتون يا بزاف. وهذه هي النتيجة النهائية لمطبخها اليوم. بون الخاوة كيما شفتوا ها هي وين الطبق يعني. وبغيت نقول لكم باللي بلا ما يذوقوا ما فاليدات لي الحمد لله قالت لي باللي مليحه عجبتها يعني راكم فاهمين الناس هي كيعرفوا بلا ما يذوقوا يعرفوا اسكو العفسه مليحه ولا ماشي مليحه. المهم ماني مليح لا لما كان محاوله اولى وكاع انا انسان عندي اليد قال لك اليدين
نسيت الممثل الله غالب. المهم بغيت نقول لكم باللي هنايا وصلنا للفان تاع الفيديو تاع اليوم، اللي كان فلوق ولا فيديو طبخ ولا مطبخ ام وليد ولا مانيش عارف شي فيه. المهم ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله يكونوا استمتعتوا معنا، ان شاء الله يكون عجبتكم الشوربه البيضاء اللي انا تعجبني خير من الشوربه الحمراء كاع. المهم تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، اللي نورمالمون والله اعلم راح يكون تحدي مع خاوتي في الزوج، خويا عبد العظيم وخويا انس. وهذه هي، لما كنت ابونيت في لاشين تاعي ابوني تحتها باش اكتيفي لا كلوش يعني الجرس، يعني فعل الجرس باش يوصلك الفيديو كاع تاعي نحطهم الجايين ان شاء الله بروبي. ودير جام لا بغيت زعما هكا في خاطري، خلينا نطلعوا شويه لاشين. وهذا ما كان، تهلاو في رواحكم ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. باي سلام، وصحة فطوركم، صحة سحوركم، وصحة رمضانكم، نسيت باش نقولها لكم هذه. هيا سلام.